حبايب قلب ام علاء وعلا، صباحكم فل وهنا. يا صباح السعادة، يا صباح السرور، يا صباح الفرحة. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة فيديو جديد في يوم جديد، بس عايزين قبل ما نبدأ الفيديو هنصلي على سيدنا محمد أفضل الخلق وعلى آله وصحبه وسلم. وكمان حابة أرحب بحبايبي اللي أول مرة يدخلوا على قناتي ويشوفوني، بقول لكم منوريني ومشرفيني ووجودكم على راسي من فوق. نورتوني والله وشرفتوني وأسعدتوني بوجودكم معايا في القناة. متشكرة جدا لكل حد اشترك عندي في القناة، متشكرة جدا لكل حد بيحط لي لايك أو بيكتب لي كومنت حلو. شكرا جدا ليكم يا حبايبي، ربنا يخليكم ليا وما تحرمش منكم. وأنا والله العظيم شرف ليا اللي انتوا تدخلوا عندي في القناة. بص بقى، دلوقتي انا قايمه الصبح كده، قاعده لا بيا ولا عليا، وعماله بقى ايه اقشر شويه بطاطس كده اعمل فطار. يعني انا محتاره زي اي واحده بتبقى قايمه من النوم محتاره تعمل ايه فطار. طبعا النهارده مش هنزل السوق، يعني لما اكون محتاجه طلبات بنزل، مش محتاجه طلبات ما بنزلش. او مثلا لو الفلوس موجوده بنزل، طب الفلوس مخسعه شويه او الفلوس مقصره شويه، بحاول امشي نفسي زي النهارده كده باي حاجه امشي نفسي. تمام. جبت بقى 3 حبات بطاطس كده وايه قشرتهم عملتهم صوابع، ورحت جايبه كمان واحده كده، قلت ايه اقطعها حتت صغيره مكعبات كده واسلقها. طبعا الكنكه دي بسلق فيها البيض، بسلق فيها بطاطس، بسخن فيها ميه ازود مثلا بيها رز، ازود بيها اي حاجه. طبعا عامله صوابع اهوت. تمام. وعملت دلوقتي حته صغيره. بص التليفون جالي اهوت، في تليفون جالي. ايوه، مين اللي معايا؟ لقيت اخواتي بيقولوا احنا جايين لك يا حبيبتي، عايزين نقعد معاك ونفطر معاك كده على الصبح. طبعا بشيل الصينيه راحت مدلوقه منها ميه، جريت بقى على المطبخ وديتهم دغري، ورحت ملمعه ايه الطبليه بسرعه بسرعه كده زي ما انتم شايفين. كل حاجه بسرعه عشان ما يجوش ويلاقوا ايه حالتي حوسه، يقول لك انت مبهدله الدنيا كده ليه يا ام علاء؟ دي مش عادتك، احنا عارفين ان انت على طول مهتميه ببيتك وولادك والكلام ده. قلت بقى ايه هيجوا بقى دلوقتي يضحكوا عليا، اما ايه ابقى ست شاطره كده وجدعه بسرعه بسرعه اروق الدنيا واخلي الدنيا زي الفل. رحت بقى مروقه ماسكه المسانك كده منفضاها كده تنفيضه حلوه، ورحت ايه مروقه الدنيا كده ونشوف هنعمل ايه. انا يا جماعه اقسم بالله العظيم يعني انا متشكره جدا لاي حد بيشترك عندي في القناه، وبطلب من اخواتي حبايبي اللي يعني اول مره يشوفوني بقول لكم اشتركوا في القناه، شجعوا مصريه بسيطه. يعني اقسم بالله العظيم يا جماعه بتفرق معايا جدا لما حد يشترك عندي، بتفرق معايا لما حد بيحط لايك او بيكتب كومنت حلو. بتجبروا خاطري، ربنا يجبر خاطركم زي ما بتجبروا خاطري. وربنا يا رب يفرحكم وتسمعوا احلى خبر في حياتكم يا اللي بتشتركوا عندي في القناه. طبعا انا مخليه النيش بتاعي اقسم بالله جزامه جزامه بمعنى جزامه يعني. طبعا ما عنديش جزامه والدنيا عندي متبهدله. على السلم كل اللي بيدخل وبيطلع احط الجزم بتاعته على السلم، الدنيا متبهدله. فالنيش عندي اما انا نقلت لسه اساسا ما رصيتش حاجتي فيه. يعني انا عندي شويه كوبايات، شويه اطباق، من نقلين لشقه لشقه. اكتر حاجه عندي انكسرت ومبقاش يعني بقت حالتها متدهوره. فالواحد مسدود نفسه اللي هو يرص الحاجه في النيش. عماله اقول ايه هرص من كل فيلم اغنيه، يعني من كل طقم حاجه بسيطه كده. فانا زعلانه بجد. ركنتهم وعنتهم وسايباهم محطوطين في حله كده ومتغطيين. واللي بقت النيش عاملاه جزامه وسايباه فاضي. طبعا قاعده يا جماعه في شقه ايجار، فمش جاي لي نفس خالص اللي انا ارص الحاجه في النيش. سايباها كده اقسم بالله. طب ما تكون بيت ملك بتبقي نفسك تعملي كل حاجه، انما بيت ايجار ما بتبقيش عارفه تعملي حاجه فيه، ومخنوقه ومتكتفه في كل حاجه. ظبطت الصاله وخليتها زي الفل وكنستها بقى وخليتها حلوه، بحيث لو جم وكبسوا عليا اكون لحقت نفسي ويجوا يلاقوا البيت نضيف. انا دلوقتي بقى بعمل الاكل. حطيت الكنكه دي فيها شويه بطاطس صغيرين مكعبات كده، وحطيت فيهم شويه بودره زعفران. ورحت جايبه الطاسه دي. طبعا الطاسه اما كنت قاعده في شقه طلبه، كنت واخده شويه مواعين معايا، مواعين يعني حلل واطباق وصواني. الطاستين بتوع الآلية اللي كانوا عندي، كان عندي واحده يعني وسط واحده قديمه قوي كنت بقلي فيهم. دولت نسيتهم في البوتاجاز بتاع الشقه المفروشه. وكل ما جوزي يكلم الراجل صاحب الشقه يقول له والله انا تعبان ما بروحش الشقه، انا تعبان مش فاضي، انا تعبان مش عارفه ايه. ما بقيتش عارفه اعمل ايه. فاستلفت الطاسه دي من واحده جارتي حبيبتي، سلفتها لي. طبعا مش عارفه، هي عارفه ان انا ما عنديش حاجه اقلي فيها خالص. كنت ساعات بقلي في اطباق المونيا او في طاسه صغننه كده ما بتاخدش الا بطين اتنين. فسلفتها لي قالت لي خديها، خدتها. وطبعا انا مش عارفه والله العظيم اقول ايه لجيراني الجداد دولت، ربنا يخليكم ليا ما تحرمش منكم ابدا يا رب. وربنا يعوض عليا بيكم بالجيران اللي انا سبتها، اللي حسبي الله ونعم الوكيل، اللي كانت سبب في خراب بيتي. ربنا يخرب بيتهم زي ما خرب بيتي، وربنا يقعده لهم في اولادهم
زي ما الواحد نفسيته اتعذبت هو واولاده. حسبي الله ونعم الوكيل في كل جاره، وكل جار ما بيرعيش ربنا في جاره ربنا ينتقم منه من ملو الارض لملو السماء. وبقولها باعلى صوت، حسبي الله ونعم الوكيل في الجيران اللي النسوان هي اللي بتمشيها، مش اللي هي اللي بتمشي النسوان، اللي هم لا مؤاخذه يعني في الكلمه بيبقوا شورة مرة، ما بقاش فيه راجل، يعني هو تربيه مره وبيبقى شورة مره، فبتبقى مصيبه كبيره قوي. فحسبي الله ونعم الوكيل، بعنا البيت واستغنينا عنه عشان نلاقي جيران نضاف وجيران حلوين وجيران يراعوا ربنا وجيران يعرفهم اللي يعني ايه جار متوصى عليه، ويعني ايه جار النبي وصى عليه، ويعني ايه جار. سيدنا جبريل لما نزل وصى على الجار واكد لسيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام: جارك ثم جارك ثم جارك. هم ما يعرفوش يعني ايه جارك. ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليحسن الى جاره. ما يعرفوش الكلام ده لانهم هم ناس اساسا جهله، يعني ما يعرفوش ربنا من معنى اصح، يعرفوا بس يربوا البهايم ويحلبوا البهايم ويبيعوا جبنه ويبيعوا سمنه ويلموا الفلوس بتاعتهم عشان يعملوا جمعيه كبيره ويجيبوا بهايم اكبر ويجيبوا حاجات اكتر. ما يعرفوش، ما يفهموش يعني ايه اي حاجه من ناحيه ربنا، يفهموا بس في تجاره البهايم والاكل والشرب والسفاله بس. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. بحق الاذان اللي بيأذن، الله اعظم ستر عندك يا رب، ربنا يا رب بحق النبي يخلصوا بمعرفتهم. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. المهم نرجع بقى لموضوعنا. معلش يا جماعة لو ما تأخذونيش اللي أنا اتكلمت على الحاجات دي بجد. بتوجع قوي لما تكون واحدة عندها بيت وتتأذي من جيرانها هي وأولادها، وتستغل يعني تضحي بالبيت لاجل راحة بيتها ولاجل راحة أولادها ولاجل راحة جوزها ولاجل راحتها. تضحي ببيت وتقعد في شقة طلبة تتبهدل فيها، وتقعد في شقة إيجار، تاني شقة دلوقتي تقعد إيجار. ومش عارفين نلم فلوسنا نجيب بيت تاني. فالدنيا يعني متكلكله معانا بجد والله. فانا محتاجه، مش محتاجه ان انتوا تساعدوني بفلوس، انا محتاجه ان انتوا تساعدوني لو بكومنت حلو، لو بلايك، لو باشتراك، هيفرق قوي. لان عامله القناه دي يعتبر مصدر رزق ليا واولادي، واشتغلت عليها كتير يعني لحد دلوقتي ما تميتش الشروط وما خدتش منها جنيه. فبجد انا محتاجه قوي اللي انا قناتي تقف على رجليها. بشحت من اخواتي حبايبي، املي في ربنا وفيكم كبير قوي. وجبر الخواطر يا جماعه على الله، اقسم بالله العظيم جبر الخواطر على الله. ما بتجبروا بخاطر واحده زي بسيطه كده، ام الاربع اولاد يعني الدنيا جايه عليها. صدقوني ربنا بيجبر بخاطركم وبيقف جنبكم في حاجات كبيره قوي اكبر من اللي انا فيها. تمام. رحت بقى انا بقى للبطاطس اهو زي ما انتم شايفين، والكنكه بتسلق فيها البطاطس اللي هي المكعبات، هعملها مهروسه كده. وخدت الطبق ده قلت احط فيه شويه زيت كده. عندي بقى شويه عجينه طعميه كنت حاطاهم في الفريزر، هاخد منهم شويه صغيرين كده على قد بيضه يعني هاخد شويه عجينه طعميه قد بيضه على قد بيضه، يعني حجمهم كده قد بيضه. تمام. هحط عليهم بيضه بقى ونعمل قرص بيض كده عشان يعني ايه ننوع في الاكل. وقال ايه يعني اما اخواتي يجوا يلاقونا عامله ايه اشكال وانواع يعني مشكله في الاكل ومظبطه لهم الدنيا، وهي بيضه يعني بس ايه اللي موجود الحمد لله رضا قوي. احسن ما واجبش بيهم، احسن ما اقدم لهمش حاجه، احسن ما اقول لهم مثلا ده احنا فطرنا خلاص، لا. اكبر بخاطرهم لو باقل حاجه اللي يعني موجود عندي في البيت اقدمهم لهم. ركزوا معايا عشان انا خلاص. المهم راح احط شويه زيت وربى بقى عجينه الطعميه. بنقول عليها عجة عندنا في مصر، قرص عجة زي ما انتوا يعني شايفين كده. بفردها بقى في الطبق ده اللي كنت بقلي فيه يا جماعة هي طبق ألمونيا ده اللي كنت بقلي فيه الأول. تمام. هغطيه بقى عشان ووطي عليه النار يستوي على نار هادية كده عشان كله يستوي من قلبه. وأقلب البطاطس إيدي فيها دايما عشان ما فيش حاجة تحروق، لأن دي بطاطس مش تحمير، مش بطاطس آلية، دي بطاطس من اللي هي بتبقى صينية. بطاطس الآلية وقتها مش دلوقتي، انا مش لاقيها في السوق بجد خالص، دورت عليها كتير قوي اللي هي الاجاريه والانواع اللي هي اللي بتعمل الشيبس والحمرا والكلام ده مش لاقيها خالص. مش لاقيه الا البطاطس اللي هي بتبقى فيها نقط نغز حمرا دي. تمام. ساعات بيبقى في نوع منها للآلية وساعات بيبقى في نوع منها للصينية. اللي عندي دي للصينية بس بأمانة ربنا طعمها مسكر جدا مش محلونة. في فرق ما بين محلونة وفي فرق ما بين طعمها كده طعم ومسكرة. تمام.
أمنية حياتي اللي أنا أجيب طقم حِلَل بجد والله. أنا أمنية حياتي حاجات بسيطة يا جماعة أقسم بالله، يعني لو قُلتها لحد بالاقي الحد اللي قاعد جنبي دي بتضحك كده عليّا، تقول لي: "هي دي أمنيتِك في الحياة؟" أقول لها: "آه، أمنيتي اللي أنا أربّي ولادي وأعلّمهم، أجيب لي طقم حِلَل، أجيب لي حاجة تكون ناقصاها في المطبخ، أنا مش عايزة أكتر من كده." فتقعد تضحك عليّا، بجد والله العظيم يعني أنا سِت بسيطة أبسط من البساطة كده زي ما بيقولوا. واللي في قلبي على لساني، ما باعرفش أخبّي حاجة خالص. أنا قلبت أهوّة العِجّة زي ما أنتم شايفين لسه تحت ما استوِتش أهيّة، كده قلبتها وأغطّي برضه عليها تستوي على النار هادية، وبعدين أقلب البطاطس عندي أهيّة، يعني بدأت تحمَر. طبعًا جوزي يقول لي كل شوية يدخل يقول لي: "يا شملولة، يا فالحة، حرقت البطاطس." أقول له: "والله ما اتحرقتش يا أبو علاء، والله ده هي كده نُحّة كده، نُحّة بتتحروق أو بتحمَر بس بتنشف في نفس الوقت، يعني نُحّة مقبولة يعني للتحمير." يقول لي: "اسكتي، اسكتي، ده أنتِ هتقصّري رقبتي، أنتِ عمّالة تعملي بطاطس." ده إخواتِك دلوقتي هييجوا يضحكوا عليكِ وهاقول لهم تعالوا شوفوا أم علاء، ولا عارفة تعمل بطاطس ولا عارفة تعمل أكل ولا عارفة تعمل حاجة خالص. قُلت له: "بتتكلم جد؟" قال لي: "لأ والله العظيم ده أنت الله أكبر عليكِ في الأكل، الله أكبر عليكِ، بس أنا باضحك معاك." قُلت له: "ده أنا والله ما ناقصة لحد يعني يزعّلني بكلمة، أنا متصلّبة." طبعًا عندي شوية بتنجان، شوية فلفل، شوية شطة، قُلت كده إيه، أقلب بتنجانتين كده وأعمل طبق إيه، بتنجان مخلِّل كده أو بتنجان مملّح، يعني يفتح نِفسهم على الأكل، عشان بعد كده ياكلوني. اوعوا تكونوا سامعينّي يا اخواتي، لأ ده أنتم على راسي من فوق وفي عينيّا وتاكلوني وتغمّسوا بيّا عادي خالص ولا يهمكم. البطاطس اتسلقت أهيّة وبقت زي الفل، ببودرة الزعفران يا جماعة بتدّي شكل حلو أوي وشكل مُغري أوي للبطاطس، طبعًا عشان يتفتح نِفسهم. أنا باحبكم والله يا اخواتي حبايبي، أنتم نور عيني. رُحت ماسكاهم هرساهم كده، فلقيتهم البطاطس كده تخينة ماسكة كده، فقُلت لأ أنا هازوّدها شوية مَيّة وأدقدقها كده تبقى صايطة شوية بالشكل ده. قلّبت بقى البتنجان، باقلّب إيدي في البتنجان وإيدي يعني إيه، في البطاطس، إيدي في الحاجة، يعني عيني على كل حاجة عشان أخلّص وأنجز بسرعة، بسرعة، بسرعة قبل هُم ييجوا. طبعًا هُم قدّامهم بالكتير 5 دقايق وهتلاقيهم دلوقتي أم علاء، حبيبتي يا أم علاء، وأروح إيه واخداهم في حضني وهُم واخدينهم في حضني. طبعًا كنت نِفسي أصوّر المشهد ده، بس إن شاء الله هاصوّر لكم الحاجات دي في فيديوهات تانية، وهاصوّر لكم حاجات حلوة أوي إن شاء الله، في فيديوهات جامدة جدًا إن شاء الله، وفي مفاجأة في القناة قريب إن شاء الله وهاقول لكم عليها. إن شاء الله في حاجات جميلة أوي. طبعًا عملت بيضة، طبعًا لو عندك سمنة بلدي يا حلاوة السمنة البلدي أقسم بالله، وطعامتها زي السكر زيّكم كده. لو معلقة سمنة بلدي وروح حاطة فيها البيضة أو البطين ونزّل بطاطس، كُلي بقى وادعي لي. حطيت دلوقتي البطاطس وشوية مخلل خيار والعجة والبدنجان وعملت بيض مطيش وحتة جبنة كده، والحمد لله رضا أوي على مقاسهم بقى، يعني لقمة كده على مقاسهم. طبعًا عايزاكم تشجعوني يا جماعة وتحطوا لايكات كتير. جوزي بقى أمّا جه إخواتي أمّا جُم قعدوا يقول لهم: "الحقوا أم علاء عاملة لكم بطاطس محروقة وعاملة لكم مش عارفة إيه." فقعدت أقول له: "والله ده حلوة ومقرمشة وزي الفل أهوّة." فقالوا لي: "ما تزعليش من أبو علاء، ده الكلام ده لو أخته اللي كانت جِت وعمّال يقول لِك كده قدّامها كنتِ يمكن أنتِ زعلتِ، إنّما إحنا إخواتِك يا بنت العبيطة." طبعًا قعدوا يضحكوا معايا وقعدنا نضحك مع بعض وكده الفيديو خلص.